حفرجيكم شغلة وبدي اياكم تحذروا ايش هي. ما مر عليكم هذا الصوت صح؟ هذا سشوار تخيلوا. يا اخوان هذا سشوار اغرب سشوار بشوفه بحياتي. اول اشي الراس تاعه ماجنتيك كثير صغير، طلعوا فرق الحجم بينه وبين السشوار العادي كثير غريب. شفتوا هاي الالوان اللي طلعت؟ هاي كولد وورم هوت اشي زي هيك طلعوا فيها 3 سرعات. اللي بحب يطلبه من تيك توك شوب راح احط لكم الرابط تحت، وسلام.